الله يخرب بيتك يا كاموش، هو في مهاجم بيلعب بحجم النادي الاهلي يضيع فرصه شبه اللي قدامك دي يا ابو الكباتن؟ ولكن الغريب انه عمل ارتقاء وعمل جامب كريستيانو في عزه، ولكن الفينش بوشكاش محفوظ بصراحه. ايه الفينش ده يا جدعان؟ مفيش كده بصراحه. ايه الفينش ده؟ الله يخرب بيت. طبعا هتقول لي يا عم انت لسه بدري ما تقومش عليه. هقول لك رابع ماتش بالنسبه له على التوالي، ودي ممكن تكون الفرصه رقم 9 اللي ضيعها. اللاعب لو مش جاهز بدنيا مش جاهز ذهنيا، ولكن الكره في الست ارضه وطلع ويلعبها بالشكل ده يقول لك ان اللاعب ده مش مطمن فنيا. اتمنى نطلع عكس كده، لكن بصراحه بعد الفرصه اللي ضيعها دي وبعد الفرص اللي ضيعها الماتشات اللي فاتت، فرص على الواقف يعني مش محتاج منه مجهود كبير، ولكن ده يبين لك ان هو فعلا لاعب مش تاخد منه اي حاجه حرفيا. طبعا عايز اكلم يوس تورب، لان بصراحه احنا بقينا نتعثر في افريقيا ونتعثر في الدوري رغم الصعود الافريقي، ولكن المستوى مش افضل حاجه. ولكن انا مستغرب من يوس تورب بصراحه، ما عندوش هويه هجوميه واضحه. يعني يوس تورب بيلعب بالتوازن الدفاعي والهجومي، بالمناسبه هي دي شخصيه النادي الاهلي، ولكن عايزين نكسب، عايزين يبقى عندنا معدل تهديف اعلى من كده. لكن احنا ما ينفعش نوصل ب 16 محاوله على المرمى ما نسجلش اي هدف. ده ريكورد يعني سيء بشكل كبير جدا. لازم لا اما يوس تورب يعالجه لا اما هيمشي، لان انت لما تكون بتلعب بتوازن دفاعي هجومي باختصار كده يعني اداء مش مبهر للجمهور، وكمان ما بتسجلش اهداف، فمفيش حاجه هتشفع لك. دايما اللي بيعتمد على المدرسه اللي هو التوازن بين الدفاع والهجوم دايما بيعتمد ان هو يكون حاسم وان هو يسجل عدد اهداف كبير، فالجمهور بيبقى راضي. مارسيل كولر يعني. ولكن انك تبقى بتعمل التوازن ده وما بتسجلش اهداف كتير، الجمهور هيقلب عليك.